عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. جينا في فيديو جديد في eFootball 2026. عندنا مادة ما درنا لكم فيديو، ها درنا لكم فيديو في eFootball وكي بدلنا الاسم تاع القناة هذا ولاو المشاهدات ما يخرجوش. نطلب من المشاهدين يتفاعلوا معنا le maximum باه يطلع الفيديو هذا، واللي يشوف الفيديو كالعادة يشترك معنا في القناة دعما وليس امرا باه نوصلوا لزوز K 2000 متابع، ونطلب من المشاهدين يديروا j'aime باه يطلع الفيديو. هاو كيما حطوا لنا في eFootball، قال لك ينتهي في 6 ايام و4 ساعات. حطوا ريكاردو فيري تاع الانتر، حطوا اندريا بيرلو، وحطوا ليليان تورام. هذا متسمى اللي عندهم les coins، اللي عندهم les coins ب 3000 4000 coins ما يدوروا عليهم. حنا ما عندناش les coins، ندوروا غير على الخضر هذوك ونسنيو كاش ما كادوات. تسمى ما شحناش ومنا لازم تشحن باه تشحن ال coins باش تقدر تشري les joueurs. نروح ترى نشوفو واش حطوا les joueurs. نروحو في نديرو بينالتي هادي. محتوى مليح تاع football، ولازم عليكم الدعم، تدعموا القناة باه تطلع. تسمى نتوما اللي تطلعونا نتوما اللي تهبطونا. هو كيما يقولوا هو ربي سبحانه هو اللي يطلع ويهبط البنادم، بصح كيكون في المشاهدات انتم اللي تطلعونا وانتم اللي تهبطونا. ما تفهمونيش العكس. درنا البينالتي، تخطينا هادي، نروحو ذاك. هيا برك connexion، تعرف connexion في حالة. نروحو للجرس. نخرج من الجرس اللي رانا الماتش. عندنا 10 كالعادة، وقريب نقفلو هادي تولي عندنا 100 120. هنا درك عندنا 112، 302 ولا 312. نروحو نديرو هادي استلام الكل جي بي ومكافآت الحملة، رمز 40 من النقاط الخضراء في واحد. زيد نروحو للعقود، العقود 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 العقود. نجيب جديد هادي تاع هادي ما نديروش السحب، ما نفسدوش النجمة تاع 5 باه 2 jours و4 ساعات باه يحطو joueur خلاف. وهادي لازم تلعب في ال division، تلعب في ال division باه نديرو في جوارات. نشوفو واش حط هادو ما شفناهم، نزيدو نروحو لهادو. هادو اللي عندو ال coins يقدر يدور عليه، اللي شاحن ال coins يقدر يدور عليه. حطو جود بيلينغهام، حطو بيدري، وحطو إدريسي هذا تاع أرسنال. تسمى مليح خلاص، يدور عليهم اللي يطيح له هذاك هو، تسمى joueur مليح خلاص. نروحو درك حنا تاعنا تاع زواولة تاع 100 coins و200، حتى اللي عنده كيما نقولو 1000 coins. نروحو عندك هادي نحطو موف، حطو فينيسيوس، حطو رامي، حطو ديون، حطو أليسون، حطو فيسوس، حطو فوفانا، حطو تورام، حطو ويسا، حطو لويس سواريز، حطو روبرت نافارو، حطو أنطونيو. شكون لويس سواريز؟ هذا واحد خلاف لويس سواريز، واحد خلاف تاع كولومبيا. نروحو للخضر، نروحو للخضر. الخضر حطو يامال، حطو مرموش، حطو ماتيس شانا تاع مانشستر يونايتد، حطو غارسيا مارتينيز أرجنتيني، حطو تابيو تاع تشيلسي، حطو لوكاتيلي اليوفي، حطو دي ماركو، حطو نوا ميري تاع مارسيل، حطو إندريك يوري، حطو. هذا هم هذا نروح ندورو كيف مشروع كيف ندورو بنات quinze، ان شاء الله تعطيني joueur مليح. واللي يشوف فيديو هذا الشيء معنا في القناة، يعني وليس أمرا بنربحو 250. ربحنا 6 عطاونا مرموش. وشكرا وما تنساش ال j'aime. Please take this opportunity.